Le test qu'on va faire maintenant هي tasks list. Le composant tasks list نمشي له نلقاه يقبل comme paramètre la liste des tasks ou delete. Donc qu'est-ce que je vais tester? Je vais juste vous montrer comment utiliser la notion de snapshot. شنو هو snapshot؟ هو كأنه الrendu متاعنا HTML تاع le composant que je vais tester. Est-ce que le rendu هذايا تبدل ولا ما تبدلش؟ D'accord? Snapshot c'est une copie من le rendu. باش تقارن الكوبي الأولى اللي عندها مع الكوبي الثانية، كان تبدلت باش تقول لك راهي الكوبي تبدلت، باش نشوفوا à quoi ça va nous servir. Donc ما حشناش فايري 20 هوني نحيوها. Qu'est-ce que j'ai utilisé? J'ai utilisé une liste que j'ai mis dans un répertoire سميته mock وسميت fichier اسمه mock to do juste فيه un tableau فيه deux listes une liste de deux tâches. Et qu'est-ce que j'ai fait? كالعادة عملت run للtasks list موكيت delete task والtasks بعتلها la liste تاع mock to do. Bon, j'aurais حقا سميتها mock tasks mais c'est pas grave. Bon, on va pas perdre du temps pour ça. شنو باش نعمل؟ باش نتستي expect tasks component اللي هو l'équivalent تاع الرندر هذايا الكل. الرندر نتاعو باش نثبت اسكو ايجال السناب شوت اللي عندي ولا ان تو بور انستون عندي ريبرتوار سناب شوت باش نفسخو باش نجم نتستي معاكم qu'est-ce qui se passe réellement. J'attends, voilà, et je vais tester qu'est-ce qui se passe. Tac, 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 tac. Ok, et ce qu'on remarque c'est que في سناب شوتس ولا عندي نوان رايتن معناها ثم سناب شوت تصنع. وشنو باش يصير هوني؟ كان نمشي لسناب شوت تصنع سان فيشي بوان سناب نكليكي عليه باش نلقى ان فيت الروندو نتاعي تاع الفيشي تاسكس باللي فالور اللي عطيتهم له. الفالور اللي عطيتهم له نثبت اللي هما الفالور وينهم الماك ماك voilà, عطيته لورن HTML 60 ولورن React 30 ترى نلوج على لورن voilà لورن HTML و60 ولورن React و30 باش تقول لي لويش باش يصلح لي الفيشي هذاك. Et ben supposons que task انتي الفيشي task بدلته شوية وما عادش title je dis n'importe quoi الكلاس نيم جست بدلتها title duration سميتها. نشوفوا qu'est-ce qui se passe في التست. اسكو مشيتيه ولا هو قلت ان سناب شوت يقارن دو روندو هو تبدل روندو ثم كلمة تبدلت. تاك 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 هيا فوالا صار الغلطة باش يقول لي سناب شوت فيلد داكوغ باش معناها في الزوز ملقاهمش كيف كان تايتل ولا تايتل ديوريشن. باهي باش تقول لي بو سي كوا à quoi ça sert. Moi aussi je le disais à quoi ça sert. باهي هون لازمنا نفرقوا بين حاجتين. سناب شوت سوا انت جوست باش تلانسيه باش تشوف غيالمون سكي سي باسي شنو تبدل انت اونتر الفيرسيون الاولى اللي كانت والفيرسيون الثانيه. اي لا كانه الجيت ديف كانه جيت ديف بالحق معناها يعطيك شنو تبدل بالضبط ما بين شنو كان عندك شكون شنو هو. اي سا سي تري امبورطون معناها بور ان تيستور معناها باش يشوف شنو او بور ان ديفلوبور اوسي. الحاجه الثانيه سي كو سناب شوت ياسر يوتيليزي بور لي بتي كومبوزون. Supposons عندك composant اسمه button انت que tu l'as personnalisé selon les valeurs selon des props بيجيك par exemple كان يبعث لك primary باش تلونه له بالازرق كان يبعث لك secondary باش تلونه له بالابيض وكان يبعث لك warning تلونه له error باش يبعث لك تلونه له بالاحمر. et là c'est un composant normalement ماهوش يتبدل راهو الروندو نتاعو يتبدل معناها الروندو ما يتبدل كان selon les props نتاعو داكوردو. دونك والا باش نعمل كومبوزون بلو سامبل كومبوزون اسمه منيو هذه تبعث له لين يفيشي لك هاشريف معناها كهو ولا يفيشي لك ديف فيه لين هذاك. دونك سا ندوا با شونجي. دونك انت سناب شوت تثبت اسكو لي كومبوزون نتاعك هذوما سامبل ما تبدلوش ما لازمهمش يتبدلوا. دونك سي افو شنو هما لي معناها وقتاش تستعمل سناب شوت. اخر حاجه قال لك كان تحب تبدل بالحق سناب شوت نتاعك لازمك تلانسي لي تيست نتاعك بال تنزل او بلوتو بوغ فير ان ابديت. دونك باش ننزل او دونك عمل ابديت باش يعمل ابديت لسناب شوت وباش